فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. سبحان الله سبحان الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. سبحان الله سبحان الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي الله أكبر الله أكبر. لا شريك له لا شريك له لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.